ده اسمه ايه؟ بردقوش. بردقوش. ايه فايدته بقى؟ ده فايدته برضه في الاكل يا فندم، ونفس برضه فايده الزعتر، لان المجموعه ديت في منهم 3 مجموعات يا فندم. ايه هما ال3 مجموعات؟ الزعتر والبردقوش والروزماري، في حاجه اسمها حلف ليموني او حلف بر. دول يا فندم بيستعملوا بقى للمغص والتقشير الرمويه وتطهير المعده كامله. تطهير المعده كامل من ده، من المجموعه دي. وفي نفس الوقت بعملها مجموعه روايح بتدي نظام فواحه في المكان. يعني حضرتك لو موجوده مثلا هنا مثلا بعمل مجموعه روايح زعتر، بردوش، حسب بيان، روزماري، فل، ياسمين. كل ده بقى بعملهم مجموعه بيديني في الاخر ناتج اسمه مجموعه فواحه كامله. الفواحه دي بتطرد معايا برضو الناموس، بتخلي ريحه المكان او المنطقه حوالين مني ريحتها جميله جدا. ما تبقاش حتى لو في حاجه جنب مني ريحتها مش كويسه، برضو بتقلب الريحه، بتمتص الريحه ديت وتديني ريحه كويسه، ريحه البرفن او ريحه اللي هي زي الياسمين. اجمل الروائح